احلى حاجه اللي امها اللي بتصورها والبنت عادي وامها عادي. يا حلاوه. يعني انت بتصوريها او بتقولي حلاوه الحلاوه، هي حلاوه الحلاوه. ولا هنخلص في سنة ابونا النهارده؟ لا يا ماما كراطه، الفيديو لسه طويل مش هنخلص بقالها الوقت. ساعة في الحتة دي. بتمسح بالبوكسر بتاعها. يا وصلت للبوكسر كمان يا طنط كراطه. بتصرخي ليه يا بنت؟ امسحها وانت ساكته، انت قلبه نفسك كده. هتتلوحي هتتلوحي، مش انا. انت بتصرخي ليه يا بنت؟ امسحي بالبوكسر بتاعك وانت مش ساكته. طلعي. انت بتصرخي ليه يا بنت؟ انت بتصرخي ليه يا بنت؟ يا بنتي ارحميني وخلصي. ولا بالك يا بنت الحسقه غلط وماما عاد. وتستاهل ايه؟ خلصي وانا هجيبهولك. خلصي وانا هجيبهولك. اه يا وليه بقرنين. خلصي. يا لهوي. ستاره يا بنت امك رفعت قرنين الاريال وخلاص هتجيبهولك. خلصي. لا مش قوي كده، ماما واقفه عيب، ده ماما اللي بتصور. الصوت اللي طلعت دي يا طنط اريال ايه؟